مساء الخير. في الأسابيع القليلة الماضية ثارت زوبعة في الإعلام المصري، وهذه الزوبعة كان بطلها شخص يدعى محمد حجازي. محمد حجازي هذا يكنيه أتباعه وحواريه ومن لف لفه بأبي إسحاق الحويني. طبعا الكونية نفسها تستدعي للذاكرة أبو جهل وأبو لهب وأبو جلمبو وحنظلة وعكرمة، وكأننا في جمهورية قريش وليس مصر. موضوع تلك الزوبعة التي أثارها هذا الحويني هو خطبة أو درس، ولا أدري حقيقة متى كان للجهل والتخلف دروس. تحدث فيها عن الجهاد وما يتعلق به من غنائم وأسلاب وجواري وعبيد وأسواق نخاسة، وأظن أن الموضوع أصبح معروفا للكافة. ما قاله هذا الحويني في درس التخلف هذا أثار موجة من الانتقاد والغضب في الإعلام المصري، وبدأت موجة هجوم عليه. وهذا في حد ذاته شيء جيد، لأن ده دليل إن لسه ما زال في مصر ناس يريدون أن يحافظوا على آدميتهم وإنسانيتهم. ولكن أنا أعتقد إن تلك موجة الهجوم تلك أخطأت هدفها. فالحويني هذا من وجهة نظري هو عرض للمرض وليس المرض نفسه، بل يمكن اعتباره في الحقيقة ضحية. خاصة إن الفترة التي تشكل فيها وعي هذا الكائن كانت منتصف السبعينات، بكل ما شبهها من صعود لتيار البداوة والجهل في مصر. موجة الهجوم تلك أخطأت هدفها، وبدلا من أن توجهها للنبع المسموم الذي يستقي منه هذا الأحمق المطاع، أفكاره التي باض عليها الزمان وأفرخ، آه، وبيوجهوها لشخصه، في حين ان هو بعظمة لسانه، وانا اوافقه الحاجة على الجائزة، الحاجة الوحيدة اللي انا اوافقه عليها في احد الردود التي كان يرد فيها على الهجوم عليه، بيقول ان بيرد على احد رجال الدين او المشايخ، بيقول ان ما اقوله يا دكتور او يا شيخ ليس مفزعا ولكنه شرعي، وانا اوافقه على هذا. هو لم يأتي بشيء من عنده، هو قال ما في الإسلام صراحة. هو ده الإسلام، عاجبكم عاجبكم، مش عاجبكم براحتكم. أنا واحد من الناس مش عاجبني، ولن ألف وأدور. هي المشكلة الحقيقية في الإسلام نفسه، وليس في الحويني أو الحثالة الملتفة حواليه. طبعا لأن دي يعني كما يقال شنشنة نعرفها من آخر زمن، بأن عقود بنسمع هذا التخلف وهذا الجهل. والمنطق يقول ان احنا لا نتوجه للعرض المرض، بل نتوجه للنابع نفسه، وهو الاسلام اللي بيستقوا منه هذا الجهل والتخلف. ويجب ان نكون صرحاء في هذا. طبعا بعد موجة الهجوم عليه كالعادة بدأ في ترديد الأكلاشيهات السخيفة والمملة اللي بيرددوها. أول تعبير دايما يقولوا لك لحوم العلماء مسمومة، وأنا ليا واقفة الحقيقة عند هذا التعبير لحوم العلماء. الواحد لما يسمع كلمة العلماء بيفكر مثلا في واحد زي مثلا ماكس بلانك، تشارلز داروين، ألكسندر فليمنج، توماس إديسون، أينشتاين، نيوتن. دول علماء، انما لا اعلم متى اصبح الجهله والمتخلفين علماء، او من اطلق عليهم هذا اللفظ. لا اعلم حول اي علم هذا الذي لديهم، يعني عشان يطلقوا ولا يقول لك لحوم العلماء مسمومه. هم الحقيقه جهله. تاني نقطه طبعا دخلوا بقى المؤامره على الاسلام، وان دي هجوم على الاسلام، والمؤامره الصليبيه اليهوديه المهلبيه الشركسيه، اي كلام طبعا، يترمخوا على الموضوع ويشتتوا عقول القطيع الذي يتبعهم. لكن الحقيقة بالنسبة لردود الحيواني نفسه على الهجوم عليه، أنا ليا يعني نقطتين
أريد أن أتوقف عنده نقطة شكلية ونقطة في صميم الموضوع. النقطة الشكلية إن هو دائما عندما يبدأ في الرد على تلك الفضيحة أو السفاهة التي تلفظ بها، يبدأ بأن هذه الخطبة كان من 18 سنة. وماذا تعني خطبة يعني فكرة 18 سنة؟ أليس الإسلام الذي تصدعتم رؤوسنا به تقولون عنه أنه صالح لكل زمان ومكان؟ فلماذا التمسك بفكرة أنها 18 سنة أو 18 ثانية أو 18 قرن؟ هتعمل إيه فرق؟ يعني هي فارقة في إيه معاك؟ هي 18 سنة زي 18 قرن، إيه المشكلة؟ ولا أنت غيرت كلامك مثلا كنت ساعتها عيل مش فاهم حاجة وبعدين كبرت شوية، ولا عقلت؟ مع إن رغم طبعا من الواضح إنك أنت ما عقلتش وإن الحالة بتزداد سوءا. فده بالنسبة للفكر مش عارف يعني إيه من الهدف من ذكر موضوع 18 سنة كل مرة دي. النقطة بقى المهمة في التعليق واللي هو بيقوله، هو كان بيتكلم عن العبيد والجواري وسواء النخاسة التي يقيمها المسلمون والى آخره في معرض استحسان أم في معرض استهجان. هي دي القضية الحقيقية اللي لازم نركز عليها. الرجل كان يتكلم بمعرض استحسان، ولم يكن يستهجن مثلا إنسان يستعبد إنسان أو يسلبه ماله، أو لم يكن يتكلم بمعرض استهجان أبدا. الرجل مستحسن هذا وبيدعو لهذا وبيعزو سبب الأزمة الاقتصادية أو الضيق، حالة الضيق المادي التي تعاني منها مصر، إلى توقف أساليب السلب والنهب التي كان يمارسها المسلمون الأوائل من السلف الصالح. طبعا الرجل ما يقوله هو باختصار هو عبر عن الإسلام في حقيقته الصافية بدون شوائب أو مواد حافظة، ألا وهي أن الإسلام ده عبارة عن تنظيم إجرامي للسلب والنهب. وهو دي الحقيقة فعلا الراجل عبر عنها، وهو قال لك ده كلام شرعي. فيجب ان احنا بقى نسيبنا من الحويني ومن شويه الهلافيت اللي لممهم حواليه، ونتجه الى اساس المشكله نفسها. هو الاسلام فيه عبوديه، والاسلام يشرع للعبوديه، والاسلام يشرع لملكات اليمين، ودي ايات مش منسوخه ستظل الى يوم الدين بحسبهم هم. فيجب ان نتعامل مع هذا الموقف كما هو الان بقى. نتوقف عن وضع المكياج والرتوش وبوشت اندر ذا راج، ونحاول نطنش او لا, لا يعني يجب نواجه الموقف كما هو. في النهايه احب اختم بان الراجل ده بالاضافه الى سفاهته المدعو الحويني ده، فهو راجل قليل الادب. هو حقيقه راجل قليل الادب، رغم ان هو بيحاول التظاهر دائما بان هو عف اللسان او آه، عنده شرف في الخصومه. فهذا الشخص مثلا في اثناء ما بيدعو اتباعه ان هم لا يردوا الاساءه بالاساءه في من يهاجم السلفيين او هذا السفيه وقف يوم ما على منبر ليقول عن المذيعه نجوى ابراهيم، يقول لك الفاجره نجوى ابراهيم بس. هذا الرجل بيسخر بشكل اولا طبعا سخيف، انت فاشل تماما ككوميدي. بيسخر بشكل سخيف وقليل ادب من يحيى الجمل، مش عارف يقول له انت عالي السنام وانت طويل، ما انت طويل الرقبه. فالراجل بيسمح لنفسه بالتطاول على الاخرين، فبعد كده ما يقعدش يتباكى كالحريم والنساء لما الاخرين يتطاولوا عليه، وهو يستحق هذا التطاول حقيقه يعني. آه، طبعا من الواضح ان هيكون لنا لقاءات كثيره مع الحويني ومن لف لفه. وارجو ان ما حدش يشتم في التعليقات، لان انا ممكن اقل ادبي بمنتهى السهوله، فكل واحد يحترم نفسه يعني. شكرا والى لقاء قريب. تشاو.